يا عصام، هيك سمعت؟ يا بده يكون واحد منا وأنا ما بصدق. هذا واحد مدسوس، وما في غير الواوي وفياض فاتوا جديد على الحارة. معناتها هدول الجوز وراهم قصة لك عصام، لازم نعرفها. نعرفها أخي، نعرفها ولا يهمك. بدي إياك تحط لي عينك عليهم، دير بالك وين ما راحوا وين ما اجوا، اوعك يفلتوا من بين ايديك عصام، اوعك. بس تعرف أخي، هذا أبو جودة خيلني. ليش بقى؟ عم يقول إنه حريق المضافة وراه الكورال. يا مو عصام، بدك تضل عم تحكي؟ بدنا نقعد مع أخوك شوي. أمرك يا مو أمرك، يلا أنا واسع على الدكان وراح أجيب لك شوية أغراض أخي، يلا السلام عليكم. الله معك، وعليكم السلام. لك يا مو تقبرني، لأيمتى بدك تضل هيك؟ لازم تلاقي لك حل مشان ترجع. لازم ترجع لحارتك وأهلك وناسك. وخيرية حرام لمين تاركها؟ لك أمي المرة ما لها غير جوزها، أنت عزوتها تقبرني. معك حق يا مو، معك حق، ما رح ضل هيك. بس أنا اللي شاغل لي بالي هالقتية يا مو أبي، والله العظيم أبي. أنا قلبي عم يقول لي يا مو إنه أبوك راجع بإذن الله. بإذن الله يا مو. من عيني شوفه بقبر قلبي، والله ماني مصدقة. والله يا أختي كني كنك، بس أنا اللي فاتلي عقلي يا مو هالفرنجية شو قصتها؟ هاي المرة ما رح نعرف عنها شيء إلا برجعة أبوك بإذن الله. مزبوط كلامك يا مو. شو هدول يا مو؟ شوية مونة إلك وللشباب. الله يسلم هالديات، كتر خيرك يا مو، كتر خيرك. خيرك. فوت أخي فوت. السلام عليكم. أهلا وسهلا يا مو. شوف أخي، جبت لك دواء، هذا الأطرميز للسعلة، دير بالك، ها حط، وهذا لوجع المعدة، وهذا لوجع الراس. الله يسلم هالديات. وهدول 4 صوابين غار، دير بالك. سلمنا على الشباب ولا تطول الغيبة علينا. خلص ولا يهمك. يلا السلام عليكم. الله معك، مع السلامة، كتر خيرك. ديري بالك على البوبو. الله يحميك ابن عمي. ايدك يا مو، ادعي لي. الله يوفقك يا معتز ويحميك ويحمي كل الرجال اللي معك. الله يخلي لي اياكي.